دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا أين فاز الله والإرفان، يسعى إليك الخلق كالزمان. يا بحر فضل المنعم المنان، تهوي إليك الزمر بالكيزان. يا شمس ملك الحسن والإحسان، نورت وجه البر والعمران. قوم روك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي أسواني. يبكون من ذكر الجمال صبابة وتألما من لوعة الهجران.